الوالد يتوجه للمسجد في هذا الوقت صلاة الفجر. ما شاء الله تبارك الله. هذه ما شاء الله هذه السنة مفتقدة اليوم، الواحد يزهم الصلاة في الشارع، وهذا إنما يدل على طيب نيته إلى كتاب الله عز وجل، نحسبه والله حسيبه. رغم أن الأجواء باردة وقبل في هذا الوقت يبادر إلى المسجد. نسأل الله يختم له بالجنة، نسأل الله يختم له بالجنة. ومن يسمعني عمره في حدود 90 سنة، همة شاب الصلاة ما شاء الله تبارك الله، كل شيء يضحي به لأجل هذا الدين وهذا الصلاة. حياة الدنيا وما فيها في تأخير فرض لن يقبل ولن يسمح. لا إله إلا الله.